عاجل صحنايا الآن بريف دمشق، غضب كبير إثر قيام شاب درزي بالتعرض لامرأة من دير الزور. هاي الشباب قدامكم، شايفه الرتل قدامكم، يلا. هاي هو. هاي العشاير. طفي الضوء يا اخي، طفي الضوء. هي حدا بتمرجل على حرة، هاي نتيجة. ومقطع صوتي يكشف كيف الدروز عم يطلبوا الطيران من إسرائيل مشان يقصفوا فيه أهل دير الزور بسبب مشكلتهم معهم. في عندنا اشتباكات كثير حبكت عندنا بالمنطقة، طالع الطيران بسرعة، اعملوا أي شيء عندنا هو بالمنطقة بسرعة. يا فؤاد، يا فؤاد. شباب فؤاد، معيتك، ما بعرف شو بدك تساوي خيي، بأي طريقة طالع أي شيء خيي، طالع أي شيء بالجو، بس خلي العالم تنام وتهدى. ولحظة دخول الأمن العام إلى مدينة صحنايا. حماكم الله.